السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا فيديو جديد في قناتكم قناه يوسف. غادي ندير معكم تحضيرات العيد اللي غادي ندير معكم هاد الانواع ديال الشوكولا اللي كتجي رائعه صراحه، يعني وكتجي راقيه. الاول هو الرخامه اللي معتمده عندنا، يعني اي دار تبارك الله راه كنعرفوا شنو هي الرخامه وكتعجب الصغار والكبار صراحه. وغادي ندير معكم هاد النوع اللي غادي نديرو بواحد المول ديال السيليكون وغادي نعمرو بالكراميل، يعني هذوك البلايصات اللي خاويين غادي ندير فيهم الكراميل. المهم هنايا خديت نص كيلو ديال الكاوكاو، حمرته في الفران وقشرته وطحنته، يعني غير هرمشته. خديت هنايا سمحوا لي راه تقطع ليا المقطع. المهم درت فيه واحد معلقه ديال الزبده دايبه، درت نص معلقه ديال القرفه، درت واحد 2 معالق ديال الشوكولات دهن. وتقدروا ديروا حليب كراميل، حليب نيسلي ولا كراميل باش ما بغيتو، ولا العسل. المهم انا درته بالشوكولات، كتجي رائعه بالمذاق ديال الشوكولات، اي نوعيه ديال الشوكولات ديال الدهن. خديت هذا المول ديال السيليكون، مول عادي ولا هذوك المولات العاديين اللي نديروا فيهم الشوكولات. انا غادي ندير هذا لاني غادي نضيف كلشي في مره، يعني ما غاديش نبقى نبرد ونحيد. صافي غادي نضيف الشوكولات وغادي نخليها لواحد 2 دقائق غير يشد راسو، وغادي نضيف عليه هذا الخليط، يعني غادي نشكلهم. صافي من بعد ما غادي نكمل غادي ندوز باش نشكل الرخامه العاديه اللي كنسرحوها، يعني واحد الحجم اللي يكون متساوي، ما تكونش غليظه ما تكونش رقيقه. انا خديت بلاستيك غذائي، درتها ما بين بلاستيكه وبلاستيكه وسرحتها بالدلاك. حاولت انني نسرحها مزيان، هذا هو السمك اللي درت ليها انا، يعني ما تكونش السمك يكون غليظ وما يكونش رقيق. المهم عينيكم ميزانكم. صافي وغادي ناخذ الشوكولات عادي، اي نوعيه ديال الشوكولات. المهم من الاحسن هنايا ما تضيفوا حتى شي اضافه في الشوكولات، ما ديروا لا زيت لا حليب لا والو. من الاحسن هاد الشوكولات يعني تخليوه عادي، يعني الا درتو ليه الزيت غيدي كيتلصق معاكم من بعد ما كتقطعوا الشوكولات ديالكم كتبغيو يعني هكا يهزوها وداكشي كتبقى كتلصق في اليدين. اما ملي كديروها بهاد الطريقه ما كديروا فيه حتى شي اضافه، كيبقى الشوكولات ديالكم ناشف وصراحه، وحتى هذاك الماء ديال الشوكولات كتبقى زوينه ناتوريل. صافي غادي نمشيها لان هاد الطبقه غادي تكون شويه رقيقه. هاد الطبقه اللي غادي تكون لتحت تقدروا تستعملوا طبقه بيضاء وطبقه سوداء. المهم انا استعملت يعني بجوج بحال هكا كحلين، نتوما كيبقى لكم اختيار، كلها والذوق ديالو. الصراحه من الاحسن انها كتجي كحله كتجي راقيه. صافي غادي نخليها تبرد. انا هنايا راني درت واحد البلاطو اللي كيكون يعني متساوي، يعني عنده المقاد الثلاجه. صافي درت بلاستيكه من الفوق بلاستيكه من التحت، غادي نقلبها يعني بكل سهوله كما شفتوا. ما كتخافوش منها، زعما ما كتقرد ما والو، هي شاده راسها. واصلا الرخامه ديالنا يعني راه دايره مجموعه مزيان، حيت كنديروا ليها الشوكولات صراحه كيجمعها وكتجي معلكه، واحد المذاق ديالها كيجي رائع. وسيرتو الا زعما الا درتو الشوكولات ديال الدهن يعني نوعيه ممتاز. صافي وغادي هنا نضيف الطبقه الثانيه ديال الشوكولا. كما شفتوا هنايا راه ما غادي نستعمل حتى شي حاجه، غادي نستعين غير بحال هكا، غادي نبقى نديها ونجيبها. انا حيت انا ما كنديرهاش في الثلاجه، لاني الا درتها في الثلاجه ان فوا غنخوي عليها الشوكولاط دابا غادي يشد ليا راسو، لهذا انا ما كنديرهاش في الثلاجه، كنخليها غير على برا باش ملي كندير الشوكولاط بحال هكا ما كيجمد لياش دغيا، يعني كنمشيه راحته. المهم هذه فكره زعما جربوها. صافي هنا خديت واحد بلاستيك غذائي اللي درت فيه الشوكولا بيضه. صافي غادي نبدا كندير خطوط عشوائيه، تقدروا ديروا خطوط بحال هكا، تقدروا ديروا خطوط طوليه، المهم نتوما والاختيار ديالكم. انا يعني غادي ندير بحال هكا. صافي وغادي ناخذ واحد الكيغدو وغادي نبدي نهبط بحال هكا. تقدروا تهبطوا وتطلعوا في نفس الوقت، انا لا ما غاديش ندير هذيك الطريقه، يعني كنبغيها تجي متموجه على جهه واحده. لهذا غادي ندير وغادي نطلع غير واحد 6 المرات ولا 7 المرات باش كتجيكم واحد الخطوط اللي كتجيكم متموجه زوينه لتحت. صافي كما شفتوا. صافي وغادي نحطها باش تبرد، ما غاديش نضيفها في الثلاجه، غادي نخليها غير على برا باش ما تبقاش تلصق، يعني من الاحسن. وسيرتو الجو دابا راه بارد ماشي الجو سخون. صافي وغادي نرجع معكم في الشكل النهائي. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم،
ما تنسونيش بلايك وزر الاشتراك، واللي ما مشتركش عندي في القناه تشترك عندي. ومرحبا بالناس الجدد اللي طافوا عندي في القناه. وشكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم. صراحه التعاليق ديالكم راها زوينه، كتشجعني وكتخليني ندير معكم فيديوهات جداد. شكرا لكم مره اخرى، ومبروك عواشركم، الله يدخلهم عليكم وعلينا بصحه وسلامه يا رب. الى فيديو اخر ان شاء الله.